الله، شايف الرومانسية يا فيزو؟ عبد الحليم حافظ هياكل زليخة ثروت بعينيه وهو بيغني لها. انت بتتنقل تعمل ايه؟ طب ايه يا بيبي؟ باخد بريكفاست وانا عاوزين اقعد على لحم بطني. وده وقت اكل ده؟ بقول لك الحب والرومانسية على التلفزيون مالين الشاشة وانت تاكل. وانا ابطل واكل كل ما تشوفي فيلم عاطفي يعني؟ انا كده هقعد على لحم بطني هموت من الجوع. انت يا فيزو ما عيشتنيش ولا لحظة رومانسية من يوم ما اتجوزنا، مش زي ما كنا متصاحبين. باه، كيف بتقول الكلام ده؟ هو انا مش مولد النبي اللي فات جبت لك 2 كيلو حلاوه وفوق منهم عروسه عامله كده ولفتهم لك لفه ايه على شكل فراشه بسلوفان احمر؟ هو الاكل ده رومانسية؟ ثم انا مش باكل سكريات. امال ايه الرومانسيه عاد؟ دي حاجات تتحس وما تتقالش. عاوزه البوم نانسي عجرم الجديد. قلبون ايه ده؟ بقول لك تتحس وما تتقالش. مرة تخش عليا بهدية ورد، مرة تقول لي كلمة حلوة، تغنيلي. لا اغني لك ايه؟ انا ما اقدرش اغني، انا استحي. بقى واقف تغني على الشاشة قدام الملايين في المزاريطة عندها تالنت وهتستحي مني أنا؟ يا حبيبتي اللي مسابقه كانت ليها ظروفها، انا كنت يعني طمعان في الجايزه عشان كده كان عندي باور. وبعدين الفنان منينا بيبقى لحظتها يعني في المود ما يحسش بالناس واصل، انما دلوك انا يعني مني ليك كده لحالنا. لا انا استحي ما اقدرش اغني له. طيب ما تزعليش، طيب ما تزعليش روحك امال. انا ما اقدرش اكسر بخاطرك واصل، ده انت رمضة ليلي، ده انت مصطبتي وروحي وما سويت هارت يا سمنتتي. انا اغني لك، اسمعي ده يا بيبي على الله تعجبك. سمعني. حبيبي وانت بعيد مشتاق للمسة ايد من غير ولا همسة، غمض ومد يديك اول ما افكر فيك هتحس باللمسة. ايه ده؟ حلوه اللمسه دي يا اد. حلوه. ايه اللي عملته ده يا قليل الادب؟ جلوس الطين مهمل الارض وجاي يتنحنح ويتمايص معاكي. يمين بالله يا كبير هي اللي بعتت لي على الواتساب وقالت لي as soon as possible تيجي تطمن علي. ايوه انا اللي طلبته وقلت له يجي، كنت تعبانه شويه. تعبانه مالك يعني؟ بدوخ كل شويه ومش طايقه ريحه الاكل. طب ما انت واقفه كيف القرده؟ جردة ايه يا ولد؟ ما اقصدش قرده، اقصد اقول يعني انك بسم الله ما شاء الله عافيه كيف الجاموسه. فعلا ما تربتش. وبعدين فيها ايه يعني لما اطلب جوزي ياخد بريك ويجي يقعد جنبي؟ لا فيه، انا ما عنديش خيار وفقوس، ولو ابوي الله يرحمه قام من قبره جاني الكفن اكديه عشان اشغله 8 ساعات الاول، بعدين اقول له اهدي ابوي وحسن انت فين يا راجل؟ ما شفتكش من ساعه ما مت. يقوم يجي النطع ده لما يجي يستف في خشم ابوي ويطلب ياخد بريك. بقول لي جنبك ايه؟ بكفايه هزيق اكده قله قيمه قدام جماعتي. جماعتك ما تخافش يا حبيبي، ما هي برضك في مقام امي يعني ما فيهاش حاجه، الهزيقه في بيتها. طب اعتبر جنبك ان انا النهارده جايزه عارضه. عارضه؟ عارضه دي بقمك يا كبير خلاص انا تعبت تاني خلاص. جيبها جمايل يا رب، جيبها جمايل. واه انت لساتك هنا يا بكف. خبر ايه يا كبير؟ ما انا واقف كيف جنابك مستنظر الدكتور ما يجي يطمنا على الحجه. والارض يا الارض هنفتوها لمين؟ العمال يزطوا فيها؟ يعني يرضيك برضك يا كبير يعني هم المرض كده وهي عيانه؟ مرتي فزاع انا فاضل لي هبابه وانت خابر زين انا ممكن اعمل ايه بعد الهبابه دي. خابر زين. استغفرك ربي واتوب اليك. خير يا دكتور؟ لا خير ان شاء الله، مش عاوزك تقلق خالص.
يا كبير انا شفت في البيت ده عجائب وغرائب يا سبحان الله بصراحه، يعني لدرجه ان انا بفكر جديا ان انا اعمل كتاب اسميه عجائب الخلق والتفسير في بيت الكبير. طب ايه قولك عاد ان انا ناوي اسبك الكتاب بتاعك ده بكتاب واسميه قواعد الضرب والتقطيع على قفا الدكتور ربيع. على العموم انا مش هرد عليك. كفايه قوي اللي انا اقوله لك دلوقتي. والوالده عندها ايه بالظبط؟ انا عايز اقول لك ان انا من ساعه ما سبت الوالده وانا نازل على السلم عمال افكر في صيغه معينه اقول لك بيها الخبر ده. يا ليه يا دكتور؟ هو ايه المرض ده اللي مخلي فشتك عايمك ده؟ شوف يا كبير انا عايزك تمسك اعصابك. شد حيلك. استغفر الله العظيم. يا كبير امك حامل. يا بنت كريم يا رب عن تفزع لي صغير. يا وجع رب. وحد الله يا كبير ما تعملش في روحك كده. لا اله الا الله. لا اله الا الله. عاوزاني اعرف ان امي حبله من الغفير بتاعي، لو ايه هتجيب منيه اخ ليه وابقى عادي. ما هو كده ولا كده كان هيحصل، مش اتجوزت يبقى لازم تبقى حبله. مش لازم ولا حاجه، انا قلت خلاص الوليه بلغت من العمر عتيه وخلاص ما عنديش عيال. لا يا كبير، فيه نسوان كتير قوي اكبر منيها ولسه بيضربوا عيال لحد دلوقتي. عندك مرت خالي مثلا كانت بتولد بتها بتولد في الاوضه اللي جارها، يعني بنت خالي جالها اخت وحفيده في نفس ذات اللحظه. ايه اللي بتقوليه ده؟ ايه اللي بتقوليه؟ انا ناقصك انت كمان؟ ايه اللخبطه دي؟ عيلتكم كلها ما تعرفش مين اخو مين من ابو مين؟ ليه حق ابوك يجي ولا زهايمر؟ عمالك يا سمنتتي على الاقل من مهلك يا حبيبي. اي ظهري وجعني، ممكن تحط لي شلكه ورا؟ انا فرحانه قوي يا فيزو. وانا كمان هطير من الفرح. الفرحه ما صيعنيش، اخيرا هتجيبي لي الواد اللي كنت احلم بيه. عاوزك من هنا ورايح تخلي بالك على روحك، تخلي بالك على روحك زين. تدلك ما بقيتيش لحالك، بقيتي تنين. انت ولي العهد المنتظر، عشان كده عاوزك يعني تكير قوي على نفسك وعلى في بطنك. يلا تجدعني يا حماتي وجيبي لنا المحروس عشان يلعب مع عيال الكبير. امال ايه؟ لازم يلعب معاهم، مش العتره وجوني دول هيقولوا لولدي يا عمي. صبرني يا رب. امال فين حزلقوم عشان اقول له الخبر الحلو ده؟ حزلقوم مدل على امستردام صد رد كده عشان عنده صفقه رنجه دلعه وورق بفره. قولي لي يا حبيبتي، نفسك ما هفكيش على ايتها حاجه؟ ايه هفكيش انت؟ قصده يعني ما نفسكيش تاكلي حاجه معينه، ما بتتوحميش على حاجه. لا انا حاسه انا حزلقوم لما يجيب الرنجه الدلعه بتاعته. ليه حزلقوم بيها يعوج؟ احنا عاوزين نجيب لك حاجه سريعه من هنا. نفسك في ايه؟ نفسي في بطيخ. انا من الصبح عماله اشم بطيخ. حرم هجيبهولك. لا اقعد هنا يا حبيبتي، لازم نجيبهولك الوحم بعدين، يعني كده غلط. على قولتك. يلا يا حبيبي روح ارمح جيب البطيخه لحسن يطلع للواد حاجه يا فيزو حمرا. يا فيزو. انت هتقعد هنا. حبيبتي، امال مين اللي هيجيب لك البطيخ؟ الكبير. كبير مين اللي هيجيب بطيخ؟ يو ما عندك ولدك الثاني الفرفور ده يروح يجيب البطيخ، ولا جوزك النطع ده؟ اولا ابني الفرفور جوني نايم بياخد الناب بتاعته، وانا قلت عايزه فيزو يفضل قاعد جنبي. عموما رايحه حالك، موسم البطيخ مش دلوك. لا يا كبير، ما هو في بطيخ ثلاجات عند الحاج بدوي. ياد يا ساقع يا ابن الساقع، حد وجه لك كلام ياد؟ ايه ده انتوا بتتخانقوا قدامي ولا ايه؟ يلا روح جيب البطيخ من عند الحاجه بدوي. ماشي، ابقى ابعت واحد غفير يجيب. نو انت اللي هتروح وانت اللي هتسلم على الحاج بدوي وانت اللي هتجيب لي بطيخه وفيزو هيقعد جنبي هنا. سخافتك هديه اروح اجيب بطيخ. معلش يا كبير، طاعة الوالدين واجبة برضك، وطالما رايح عند الحاج بدوي ابقى جيب لنا معاك منجة فص.
خلاص عادي يا حماتي، كفايه بكر. مش قادرة اتصور يا هدية اللي حصل. انت صغيره ولا ايه؟ معلش يا حماتي، هو اكيد ما يقصدش. ايه في ايه؟ ما فيش يا كبير، مفيش ايه؟ ما عم تبكي ها؟ ما فيش سوء تفاهم بينها وبين فزاع. ايه اللي حصل؟ تتصور يا كبير قال لي لو ما جبتلوش الولد اللي نفسه فيه هيطلقني. والنعمة قال لك كده؟ طلعت من لسانه؟ ده انا بس بقول نفسي في بنت وشه اتقلب وقال لي ده انا متجوزك عشان تجيبي لي الولد الواطي. واطي؟ ومش بس واطي، ده رجع وجاهل كمان. يعني في الميلينيوم الجديدة في حد يقول هذا الكلام؟ هو اكيد ما يقصدش يا حماتي، ده كلام طلع ساعه غضب. وانت مالك يا بنت انت كنت ضمير ولا ايه؟ لا يقصد على فكره. وبعدين هو فاكرك ايه يعني؟ ارنبه تضربي له اولاد وخلاص؟ انا قلت لك قبل كده الواد ده هيعرفك مصلحه. ما كانش ممكن اتصور ان فيزو يفكر بالشكل ده. برضه هتقول لي فيزو، بقول لك ايه؟ احنا هنقطع عرق وسيح ودم. انا ابعت اشرف يجرجر الواد فزاع من قفاه ويجيبه هنا ونخلص كل حاجه. وجزره وقطمها جحش. اللي تشوفه صح يا كبير اعمله. زين خذ البطيخه يمه. يا جماعه استهدوا بالله، دي ساعه شيطان. استهدي بالله يا حماتي وفكري زين، هتلاقيه جاي راكع يطلب منك السماح. تفزع والطيب انا خبرها زين. خبرها منين انت؟ مش خبرها ولا حاجه. لا هو مش كده. فزع لي وش تاني، وش شيطان انا خابره زين. شفته من كم يوم بيكلم واحد صاحبه في التليفون، قال له الو انت خابر انا ليه اتجوزت سمنته؟ انا اتجوزتها عشان اخذ منها الجنسيه الامريكاني. خذ البطيخه يمه. استنى بس يا كبير، هدية معاها حق. انا هستناه لما يرجع يشرح لي هو عمل كده ليه. ايه؟ خلاص من عاشر القوم 40 يوم بقيت كيف وما عندكيش كرامه؟ خذ البطيخه يمه. يا كبير فوتها لحالها، الست برضك ملهاش غير بيتها وجوزها، وبعدين مش يمكن تجيب له الواد. يا رب انا نفسي اجيب له الولد اللي نفسه فيه. ما تعرفيش يا هدية انا بحب فزاع قد ايه قد ايه. انتي عاقله وكلامك ريحني، ربنا يخليكي ليا. بحاجه لله يا حماتي، ربنا يديم المعروف. عاقله بسم الله ما شاء الله. هديه بقول لك ايه، عاوزك فوق دقيقتين. استنى بس يا كبير اقعد مع الحاجه هديه. هديه اكتر من كده ايه؟ اكتر من كده ايه؟ خلاص بقيت معاها احسن من الاول. خذ البطيخه يا امه، خذ البطيخه. انا طالع. عن اذنك يا حماتي، هبابه وراجعه لك، ربنا يهدي سرك. في ايه يا كبير؟ حاجتي اللي كنت عاوزني فيه. عجبتيني يا بنت وانت بتعقل امي. طول الطريق واحنا طالعين على السلم عم اشوفك واقول لنفسي يا بختك يا بختك يا دي يا كبير. متجوز حمامة سلام. عارف يا بنت ناقصك غصن الزيتون تتلفيه في خشمك. امال ايه يا كبير؟ مش لازم أن الميه ترجع لمجاريها؟ وبعدين اخوك الصغير ده لما يجي مش لازم أن يتربى بين ابوه وامه؟ ايوه طبعا. لازم أن يتربى بين ابوه وامه واخوه كبير. طب بتفك المركوب ليه؟ بتفك المركوب ليه؟ عشان احشيه فرشه يا بنت فرشه. بقي يا بنت ساعة ونص على مرغي مع الولي وخلاص. بقي دقيقة وحجيب الواد يطلق. وجيتي فشكلتي كل حاجة وانت تتحنجليني كيف غراب البين ورجعتيها للي في راسها. الحق علي يا كبير اني عاوزه اصلح بيناتهم، ده بدل ما تشكرني. ايوه صح، انا لازم اشكرك. اشكرك بروسين. اسمع بس يا كبير، كل مشكله ولها حل باذن الله. ما انت قندلتيه. اسمعني هقول لك ايه. مش فزاع قال لامك انه هيطلقها لو جابت البت؟ احنا نخليها تجيب البت. ايوه اول ما تولد نخطف الواد ونرموه في الترعه واجيب بنت من الملجأ وابدل الاولاد. صح حلو. ايه فيلم الخطايا اللي لما تحكيه ده؟ انا ما قصديش كده، انا قصدي وصفات طبيعيه. ايه يعني؟ اصلا امي قالت لي زمان ان عشان الست تجيب البت لازم تنام على جنبها شمال اطول فتره ممكنه. ودي اعملها كيف دي؟ احشر نفسي وسطيهم هي وفزاع وانما احنا ثلاثه جنب بعضينا كيف هاني ولما تنقلب يمين اعدلها ولا ازنقها بطوبه. بلاش دي، في حاجات تانية بس لازم يبقوا مع بعضيهم. قول يا دكتور.
هبه قطب قدام يا رجاله. شكرا يا كبير. اولا لازم الست تتعرض لدرجه حراره عاليه مع شرب الشاي كتير مع قلب اليوم، يعني الحفاظ على الاستيقاظ ليلا والنوم نهارا. ايه الهجايص اللي عم تقوليها دي؟ مين اللي هجس عليك وقال لك الكلام ده يا بت؟ امي اللي قالت لك ده. تخرف عليك تقول لك اي حاجه. اهدي تصدقي انتم من خلفتها كلها بنات. شفت يا كبير؟ ده عنصر الخبره. ايوه يعني اول حاجه نقعد الوليه في مكان حار. صح. وتاني حاجه ايه؟ تشرب شاي كتير. كشري ولا فتله؟ الشاي بكل انواعه. بكل انواع. وتالت حاجه نقلبوا الليل نهار والنهار ليل. صح كده. ماشي. هدية يا هدية، هدية هدية، ايه ده يا كبير؟ ايه اللي انت عامله في البيت ده؟ ايه الدفايات دي كلها؟ اقعد تعالي يا امه تعالي. اصلا صحيت من النوم لقيت نفسي مزفزف وجسمي مترتس. يعني ايه؟ مترتس يعني فيه رجفه كده، يعني مقنقف. وبالصدفه فتحت التلفزيون لقيتهم بيتكلموا عن فيروس انفلونزا الخنازير، وقال لك احسن طريقه للقضاء عليه انك تفتح دفايات. بلاش كلام فارغ، انت عارف النهارده قالوا درجة الحرارة هتوصل في الدالي كام؟ 42. رضا الحمد لله. انت خبر درجة الحرارة في الدول العربية المجاورة بتبدأ من كام؟ 75 وانت طالع لفوق. تابع معاي الفيلم ده جميل اسمه تايتانيك، بيحكي عن فلوكة غرقت عشان النجاسة. طب نفتح الشباك شوية، أنا حفظ من الحر يجيب شوية هوا. بقول لك إيه، أنا أصب لك شوية شاي سخنين يظبطوا مزاجك. بقولك حرانة تقولي شاي سخن؟ ما هو أنا شفت برنامج ياباني بيقول لك لما تشرب شاي سخن وينزل في المعدة يعادل درجة الحرارة برا فيجيب طراوة. لا أنا حرانة، أنا عايزة أشرب حاجة ساقعة. في إيه ده؟ ايس تي، شاي مثلج. قريت في مجله برازيليه بيقول لك لما تشرب منيه بينزل ساقع في المعده يعدل درجه الحراره برا فيجيب طراوه. خلاص يا كبير سديت نفسي، مش عايزة أشرب حاجة. طب بقول لك ايه، اجيب لي حاجه تاكليها؟ إيه في إيه؟ في حاجه حلوه. الله، في حاجة حلوة إيه؟ كيكه الشاي. بقولك إيه؟ نص ساعة الدفايات دي كلها هتكون مقفولة والتكييف يتفتح وما اسمعش سيرة كلمة شاي تيجي في البيت ده، انت فاهم؟ اقعدي بس يما يما. كيكه الشاي دي لما بتاكليها على معده خاويه بتعادل درجه الحراره برا بيجيب طراوه. أجمل منزل حفل أمين أشوفك تخينة اللي لابسة تهوي تهوي فوقها نقطي نطايا تروبة تقولي الطوبة كمان نطة نطة كمان وعشان خاطري نطي يا شيخة سبع نطة. يا كبير انا نطيت 3 نطات بس، قاعد 4 نطات. هي نطة كمان يا أشرف والدوار هيوقع فوق نافوخنا وهي ناقصة. يا كبير أيوة يا حجي. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي بتعملوه ده؟ انت عارف الساعة كام؟ 4:30 الفجر لسه بدري. وحد بيعمل الهبل ده الساعة 4:30 الصبح؟ إيه مش هبل، ده إحنا بنحتفلوا بالبيرث داي بتاع أشروف. وأشروف ما عندوش بيت يحتفل فيه في البيرث داي بتاعه؟ لا عنده كهف ساكن فيه.
بس انا معود على كده، انت عارفه انا بحب اشوف قد ايه. انت شارب حاجه؟ شارب شاي تقيل، اجيب لك؟ بقول لك تعبانه مش عايزه شاي، عايزه انام. يمكن اجيب لك شاي برضك بس خفيف، ده بيساعد على النوم العميق، انا قريتها في مقاله كوريه. كبير، انا قلت كلمه شاي مش عايزه اسمعها في البيت ده. مشي الناس دول حالا وانا طالعه انام، واخرس بقى. شوقك ضيعت على نفسك اهم فقره. انا الفرخه. يعني ليه؟ كل الطرق والاساليب اللي قالت لي عليها هديه عملتها، واساسا معلش كانت الحاجات دي فتحي ولا لا؟ خبر يا جوني انت يا بك. سوري مش سامع. يا دي يا ساقع، اديني ساعة ما هي وانا كنت في نفسي. عايزين نشوف الولية امك دي كيف هنخلوها تخلف بنت. ليه ولية؟ الملافيس سعد. انت مكسوف تقول ماما او مام او اي حاجه من الحاجات دي، ما تقولش، قولها زي ما بقول لها سام. بعدين انت تعب نفسك ليه؟ ما تجيب اللي تجيبه. تجيب اللي تجيبه كيف يا اخي؟ ما انا قلت لك الوقت فزاع دي هيطلقها لو جابت بنت. انت اللي عايزهم يطلقوا، انا بالنسبه لي بيس. كام داون خلاص، اللي انت عايزه اعمله لك. عاوز ايه؟ عاوزك تفكر معايا، شاركني يا اخي، انا خلاص راسي عتون. طب افرض ان انا دلوقتي سبت اللابتوب وقعدت افكر معاك ازاي ننفذ افكارك الشيطانيه اللي انت عايز تنفذها. عاوز تفرق بين اتنين بيحبوا بعض. تو ليت، خلاص في بيبي والبيبي كبر. بكره رايحين يكشفوا بالسونار يعرفوا نوعه ايه. يا وقع مقطرنا قطرين ومبلبطه وبايته في برميل بلك. هم يعملوا الصونان بكره؟ بكره. طب هيعملوا الصونان ده في انهي داهيه؟ عند دكتور البهايم اللي عندكم هنا المتخلف ده اللي اسمه دكتور ربيع. دكتور ربيع؟ كانت سهلة رباني. انت اتجننت يا كبير؟ عايزني اخالف ضميري المهني واشخص الحاله اللي جايه لي غلط واقول انها حامل في بنت؟ ده على جثتي. بس يا بس. الدكتور ده ملهم، من الناس النادرة. شفت كلمة جثتي اللي قالها دي؟ استوقفتني والهمتني. ايوه انا قلتها حلو. بس يا استفزازي، وبقى فكرني اطفي السيجارة دي في رقبته قبل ما امشي. زين. كلمة جثتي دي فتحت لي فكرة. احنا ليه عم نهدروا كهرباء في تعذيب الناس؟ احنا نتاوي الجثة على طول. ولا ايه يقولك يا اشرف؟ زين، حتى الكهرباء بتقطع اليومين دول كتير، احنا لاقيين ايه؟ اسكت يا كبير، نتناقش. ما انت ما بينفعش معاك نقاش من اساسه. مين اللي قال كده؟ انت اللي قلت كده. انت بالعكس يا كبير، ما تنساش ان انا طبيبك الخاص. ثم يا اخي الكلام اخذ وعطا. زين، ناخذ وندوا مع بعضينا. اتفضل فندم. الحاجة سمنته جاية عشان تكشف عندك بجهاز الصونان بتاعك ده. الصونان؟ لما تكشف عندك لو طلع العيل اللي في بطنها بنت قولها انه بنت. تمام. لو طلع واد قولها برضك انه بنت. عادي يعني، يومين ثلاثة كده وارجع اقول لها كانت غلطة. عادي، كلاتنا بنغلط. استنى عندك، مين ده اللي يغلط؟ انا الدكتور ربيع بلا فخر عمري ما غلطت. يا راجل ده انت تعداد سكان المزاريطة قل التلتين من ساعة ما انت طبيت علينا. كل شغلك اغلاط. ده الناس عم تموت من غلطاتك يا شيخ، انا نفسي مت مرتين. غلطة. شغل. بس يا شيخ، حرام عليك، انا فولت شحن. انا مش هعتقك غير لما تعمل اللي بقول لك عليه. شغل يا اشرف. بس يا اشرف، شغل يا اشرف. بس يا اشرف، بس يا اشرف. انت قاعد نفس الحاجه كل مره اقول لك بس وبعدين بس تفضل مشغل. ابقى شغل ودنيك. بس يا اشرف. ايه يا كبير اللي انت بتعمله ده؟ انتوا ازاي تخشوا من غير ما تستأذنوا؟ هي وكالة من غير بواب؟ الحق علينا جايين نخلصوه. خلصوه من ايه؟ احنا كنا عم نلعب وكهرباء شد الكبس. البيه كان جاي يتفق معايا ان اكذب عليكي
واقول لك انك حامل في بنت حتى لو كنت حامل في ولد. يا ابن الصرمة. ما أنا عارفة جوني قال لي على كل حاجة. يا ابن الصرمة. ولد. لا مؤاخذة يما. دي بس صدى الصوت الشتيمة الأولانية. أنا مش مصدقة يا كبير، إزاي كنت عايز الدكتور يكذب عليا وهو بيعمل السونار؟ ليه؟ انا اقول لك يا حبيبتي، الكبير مفكر اني هطلقك لو الجنين طلع بت، لكن انا ما هطلقكيش واصل. الجنين يطلع بت، يطلع واد، يطلع شايب، انا ما اتخلاش عنك واصل يا سمنتتي. انا اتعلمت منك حاجات كتير في الفترة اللي فاتت دي. طبعا لازم تتعلم مني، ما يقد أمك والله اكبر شوي. معلش بقى، المشاكل العائلية دي تحلوها في صبايا الخير. المكان ده أكل عيش، والحقيقة أنا كنت ناوي أرش مية. طيب بما إننا جينا بقى، ممكن نعمل السونار دلوقتي؟ ده من منطلق إن أنا قاعد على الطوالة. مش لازم تبعتوا لي إيميل وأنا أعمل تشيك على الإيميل وتحطي التمرج بتاعي على السي سي وأشوف السكادجوال بتاعي. بصراحة أقرب ميعاد أكتوبر اللي جاي. شغل يا أشرف. لا، اتفضل يا فندم على السونار. خير يا دكتور الله يرضى عليك. شايف ايه؟ طمنا يا دكتور الله يرضى عليك. شايف ايه يا دكتور؟ إيه؟ يا أخي مش عارف أركز، مش قادر أسمع. طلع واد صح؟ متفائل قوي. تقصد يعني 3 بنت؟ الحقيقة يا هانم، الموضوع زي ما بدأ بغرابة شكله قفل بخيال علمي. ما تخلص يا عم الدكتور مصطفى محمود، الجنين طلع واد ولا طلع بنت؟ الجنين ما طلعش أصلا. يعني حضرتك تقصد إنك مش قادر تحدد النوع، ولد ولا بنت؟ من فضلك يا هانم، مش الدكتور ربيع. أنا أقصد إن مفيش جنين، حمل كاذب، فولس بريجننسي. يعني ايه فولس بريجننسي دي؟ يعني أنا قلت حمل كاذب وبعدين قلت فولس بريجننسي، يبقى إيه؟ التهاب رئوي؟ ما شرحة نفسية يا فزاع. فولس يعني حمل، وبريجننسي يعني كاذب. حضرتك متأكد من المعلومة دي يا دكتور؟ للأسف أيوة يا هانم، معلش بتحصل. وبعدين أنتوا صغيرين يا ولاد والعمر قدامكم. واه يا حظ المجندل، يعني كده مفيش واد. واد واد واد، هو ده اللي همك؟ أنا مش همك خالص. لا يا حبيبتي، ما احنا لساتنا بنقوله يعني كل اللي هيجيبه ربنا زين. انت كذاب ياد، هي ما فرقاش معاك من اساسه. لو كانت فارقه معاك كنت بتغمز لي ليه وانت بتتكلم؟ كان عم يغمز لي، كان عم يغمز لي ولا لا؟ اشراف. لا هي دي كانت غمزة؟ لا، كان بيغمز له الحقيقة. الكبير معاه حق، أنت شكلك متضايق. لا اله الا الله يا ست، انا اللي شكلك ده. هو انا اتهببت قلت حاجه؟ واه اتهببت؟ كيف تكلم مرتك بالطريقه دي؟ أيوة، إزاي تكلمني بالطريقة دي؟ ما تخليني ساكت امال وكاتم جواي، انا فيا اللي مكفيني. شفت كيف القنبله الموقوته عايزين بدنا في وشك. أنت مش كاتم، أنت كاتم كاتم كاتم. طلع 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 طلع. ايه اطلع كل حاجه. ده انا كان نفسي هفاني على هفه واد يوقف جنبي يصلب طولي، اخش شو مدرسه الكوره في اتلتيكو مدريد، ولما انقتل ياخد بتاري. انت فعلا الولد ده فارق معاك. انا كان معايا حق، انت راجل متخلف وحمار. كيف تخلي مرتك تقول لك يا حمار قدام الناس؟ هي قالت يا حمار؟ لا الحقيقة هي قالت متخلف، هو اللي قال يا حمار. لا يا سمنت لمي روحك، انا برضك لسه لاجلك. وهو فيه راجل محترم يهزق مرته قدام الناس. ايه؟ لا انا سبيشال كيس، حاله خاصه ما تقيسش علي، انا بكلمك عن الناس العاديه. الكبير عنده حق، انت فعلا مش راجل. يا جماعة اخذوا الشيطان مش كده. يا ما تخلي شيطان يشوف شغله عاد. هو لو فعلا راجل صح ما كانش قبل الاهانه وكان طلقها. ليه ده انا راجل وراجل صح. على فكره انا اشهد له شهاده لله، هو راجل وحيطلقك دلوقتي. ايه هطلقك يا سمنت، عاوزه تطلقي هطلقك، انا ما يهمنيش، لو عاوز اطلق هطلق. بس خلص يا طلقها. ولا مش راجل؟ مش راجل ها؟ ايه ده؟ مش راجل. هطلق بقول. مش راجل. روح يا سمنت وانت. يا ما تخليه يطلقها، هو حيطلقك انت. انت طالق يا سمنت، طالق بالثلاثه.
هدي انت يا بنت ما تاجي يا زفتي. ايوه يا كبير انا جاي اهو. في حاجه؟ انت يا بنت ما خبراش ان انا عاوز اندله؟ مش تاجي تشوفيني عاوز حاجه ولا محتاجه؟ ما انا قاعده تحت مع العيال عشان ما نعملوا لك شغاغه كيف ما قلت. فين الطاقية السمني؟ هشوفها لك. اهمال، ما تحطيش حاجه بتلقاها. عندي. اوه ما على راسك يا كبير. عاوز الحمص اللي لونها حمصي. انت ما عندك شغل واحده سمني هي دي. يعني انا بكذب اياك؟ كذاب؟ انا متاكد ان عندي واحده لونها حمصي. خلاص يا كبير تلقاها في الغسيل. البس دي النهارده وانا هبقى اشوف لك الثانيه. انت هتلبسيني على مزاجك. فين الساعه؟ ما انت لابسها ها يا كبير. عاوز الساعه الثانيه ولا ما عنديش ساعه ثانيه؟ لا عندك كتير ربنا يزيدك. يا كبير. ايه هتلبسيني عباية ليه؟ انا قلت لك عايزه ايه؟ مش انت مندله؟ النهارده حر يا بنت، عاوزه تفطسيني؟ فين العصايه؟ ولا برضك حتقولي لي لابسها؟ لا اسم الله على مقامك. مش انت قلت انك هتسيبها جار الباب عشان وانت طالع تبقى تاخدها وياك؟ انا قلت كده؟ ولا انت اللي كسلت تطلعيه وعم تعمل حوار؟ ما انا خلاص كلامي ما بقاش يسمع في البيت ده. عصاية الشرشخة وانا هعمل التهليل. ما تردي عليه، ما بقاش عيش دي. جراله يهدى. يا كبير يا كبير تعال جوني، اقعد جاري ناكل لقمه. ايه يا معلم؟ في ايه؟ في ايه؟ ضارب بوز ومتخانق مع البيت كله وهديه قاعده لوحدها في الاوضه وانت بتتعشى لوحدك، في ايه؟ واتس رونج مان؟ الحريم خميرة نكد وعكننة. انا مش لسه كنت بقول لك اوعاك تتجوز؟ لا بس تراست مي، هديه زعلانه. لا ريلي زعلانه. واتس رونج مان؟ استغفر الله العظيم يا رب، واحد يرطل لي بالانجليزي والثاني يرطل لي بالطلياني، حاسني قاعد في اليو ان هنا. بص يا كبير، انا ما بحبش اتدخل، بس انا ملاحظ حاجه من ساعه ما الجدع ابن عمها ده ما جه دور هنا وانت مش على طبيعتك. عشان ده عيل نطع وكل شويه يتحنجل لنا في الدوام. جلس؟ انا غلس؟ قصدي غيران. الصراحه غيران. ايوه غيران. غريبه. ايه اللي غريبه يا عم انت؟ شايفني جاموسه قاعده قدامك؟ ماني بني ادم وانسان وعندي دم ومشاعر. اوه ماي جاد، ذس از سو كيوت. تصدق وتؤمن بالله عشان الحاجات اللي ملسلس اللي عم تقولها دي انا ما احبش اظهر مشاعري الجياشه قدامك، بحس اني رخوي كده. يا كبير مش مهم تظهر مشاعرك ليا، اهم حاجه تظهر مشاعرك لهديه. هم الستات كده. كمان مان، يور ان اولد بلاير. الستات بتحب الراجل يغير عليها بجد من قلبه، يحسسها بحنيته. وبعدين هديه غلبانه، يعني طلبت منك ايه؟ ولا امتى اخر مره قالت لك عايز اخرج ولا عايز اسهر حتى؟ من الاسبوع اللي فات لسه موديها اركان وعزمها على دونس من تي بي اس، واول ما رجعنا الصعيد مره ثانيه جبت لها قمع جلاب. جمعه مين؟ كبير مش كفايه اللي انت عملته ده. امال ايه اللي كفايه؟ ايه اللي كفايه يا دكتور فل؟ قل لي وعلمني. انت محتاج تعمل لها مفاجاه، سربرايز. والله فكره زينه. ايوه صح، وهي جايه من دار ابوها اقوم قافل العمومي عن الدوار كلها واجلح في وشها في وسط الظلمه. حلو. ايه الهبل ده؟ انا بقول لك اعمل لها مفاجاه، مش تجيب لها سكته قلبيه. بقول لك يا كبير فوق معايا ببساطه، هات هديه لهديه، عيشها الجو الرومانسي. انا هساعدك، انا انقي لك هديه كده، لما تجيبها لهديه هتعيشها في جو الرومانسيه، وانا عارف انك بعيد عن الحكايه دي ومالكش فيها. مين يا اللي ملوش في الجو الرومانسي؟ ده انا بعون الله في الرومانسيه اقول الكاظم الساهر قوم وانا اقعد مكان.
اكسكيوز مي، مين كاظم الساهر؟ السلام عليكم. ايه ده؟ عم قناوي. اهلا يا كبير، ازيك يا كبير؟ كيفك؟ الحمد لله يا كبير. انت ايه عملت الهوت دوج والمهدوج وفتحت موبايلات؟ هنعمل ايه يا كبير؟ بس اما نتحايل على المعايش. النهارده تلقى الواحد اول ما يصحى من النوم يقول لك ايه؟ اشحن وما اشحن شيء. على قولتك عاوزك تشوف لنا عده. عاوز عدي. ما انا لسه قايل. ايه ده؟ عاوز عده زي اللي. امرنا يا كبير، تحت امرك. شوف لنا حاجه زي اللي. طب ايه رايك اجيب عدي اريكسوناي ولا سامسونج جالاكسي؟ انا عاوز حاجه يعني تكون رخيصه شوي. طيب انا تحت امرك يا كبير، امر. اتفرج وشوف. بكام دي؟ دي عامله 7750 جنيه بس. ليه؟ لو ضيعتها ترجع لحالها للدوار ولا ايه؟ لا يا كبير، دي اندرويد و16 جيجا، كل جيجا تنطح جيجا، وفيها كاميرتين، كاميرا من قدام او كاميرا من ورا، يعني لو الكاميرا اللي قدام باظت تلقى الكاميرا اللي ورا شغالي. لا ما عاوزهاش. بكام دي؟ لا مؤاخذة. تصدق بالله امك ده عيالك. ليه؟ قولي ليه؟ ليه؟ عشان الكاميرا دي نظامها ابل اصلي يعني، وعامله كلها كام؟ عامله 5000 جنيه بس. كاني اعملها معاك يا قناوي. ابو عمر انت عايزها لمين بس يا كبير؟ انت مالك عاوزها لمين يا اخي؟ عاوز حاجه يعني معقوله، عاوز تليفون يقول السلام عليكم وعليكم السلام وبس. طيب يا سيدي انا عرفت طلبك، في حته نوكياي عامله 900 جنيه وايه؟ استعمال واحد اطرش؟ ليه؟ عم يبيعك مسجات ده ولا ايه؟ الناس بتتصرف يا كبير. لا ما تنفعنيش. قول لك ايه؟ بكام دي؟ لا دي ما بكامش يا كبير. ليه؟ دي مش للبيع يا كبير، مش مقامك. انت مالك عادي، انا اخدها يعني دي. صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. دي عاوزه حته شاشه وفيها كم زرار عايزين يثبتوا، وعايزه لها هبابه بطاريه وسكوتايه صغيره وعامله 55 جنيه. 55 جنيه؟ طب انا اخدها من غير السلكه دي، تديهاني بكام؟ يبقى وفرنا 5 جنيه. طب بقول لك ايه؟ قول يا كبير. لفها لي في علبه جديده وانا اديك ال 55 جنيه. وانا تحت امرك يا كبير. ونسينا يا كبير. ايه يا كبير؟ هتغلق الباب في وشي؟ لا مؤاخذه. ما خدتش بالي منك، نمريتك. اصلا انا جيت من مصر الصبح وجبت لكم معايا هدايا، قلت يعني عدى اشرب الشاي وياكم يعني، فما لقيتكش لا انت ولا سجوني. قلت تعمل ايه يا واد يا صالح؟ تعمل ايه؟ قلت اقعد استناكم. قعدت عليك جاموسه عشار مشلوله. ايه؟ لا بقول يعني بسم الله ما شاء الله عليك، يعني بتفهم في الاصول. ربنا. هو ايه اللي في يدك ده يا كبير؟ دي هديه معتبره لمرتي، هديه حبيبه قلبي. عامل لها سربراز وجبت لها ايه؟ ها؟ اعظم عده محمول فيك يا مصر. ايه كم تفشخ بخشمك؟ عم يزغزغوك ولا ايه؟ لا اصلا انا اتأثرت قوي يعني بموضوع المحمول اللي انت جايبه الهديه ده. ليه يا نغنوغ؟ لعلمك المحمول ده ما فيش منه تانيين في مصر كلها ولا حتى في اليابان. ده بريالين. وبعدين فيه رادو، ساعات لما تزبط يجيب لف امه ساعات لا، حسب المكان يعني. وفيه زرار يعلي وزرار يوطي، دنيا. واو. و25 رنه بوليفونيك، ما فيش واحده كيف اختها. طب اتاكدت يا كبير ان هو فيه خاصيه اظهار رقم الطالب؟ انا قفلت منك يا صالح بكير صالح. هديه يا بنت عمي يا ملت بالله. يا مرحب ده احنا شقتنا البركه. يا عز مقدارك، جبت لك هديه بسيطه كمان، يعني حسيت اليومين اللي فاتوا دول ان انا تقلت عليكم من ساعه ما جيت. تقلت علينا ليه؟ احنا شايلينك فوق روسنا؟ ده انت ماشي على البركيه، ده لو البركيه عرف ان صالح ماشي عليه هيقول احيه. جبت لي ايه يا صالح؟ جبت لي ايه؟ جبت لك وي واكس بوكس. اكس بوكس لما ياخدك يا كزين. كل ده جبته لي؟ تلاس شفت حاجه؟ ده اعظم جهاز في التكنولوجيا، ده احدث حاجه نزلت عندنا في اوروبا. عندك وي؟ عندنا يا كبير في اوروبا، في ايطاليا.
ويمكن يكون بيطلع رنات بولوفونيك. ها يلا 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 يا هدية نوصلوا الكابلات. ماشي. ايه ده؟ هو قال نوصلوا الكابلات؟ بص دي هدية. جود برافو. اونا كوزابونا. يعني ايه؟ يعني برافو عليك. يعني زي ما يقولوا عندنا في الصعيد مولتو بيلي. يلا يلا معاك انت السيرف. يلا اضرب اضرب. الا قول لي يا كبير، انت مش كنت داخل وفي يدك شنطه؟ انت كنت جايب حاجه لحد؟ لا بيتهيك لك. يا راجل ده انا سامعك وانت هتقول ان انت جايب تليفون لهديه وبولوفونك. واه صح يا كبير. قصدك العده، عده محمول كنت جايب العده دي لاشرف. اشرف مصاحب بنت من بطن جبل وعايز يكلمها ويتشاقى معاه بالليل فجبت له عده. طب ما تاجي تلعب يا كبير، دي لعبه زينه قوي. انت مهبل يا بت ولا ايه؟ انا اعمل الهبل ده؟ ايه خايف تخسر يا كبير؟ الحكايه مش حكايه مكسب وخساره يا تخين العقل. الحكايه انه عيب يعني الكبير يقعد يتحنجل ويتجلح كيف بريه شرفوفه. الكبير يوم ما يقول يا يلعب لعب رجال. كده وماله؟ ما بزيادكم يا كبير، كفايه عينيكم قديها توجعكم، اديلكم ساعه ونص. حن عليك 10 دقائق بس، ده زينه قوي. ماشي بس على شرط اول ما تخلصوا تتعشوا وتناموا. ماشي. انا طالعه فوق اكوع لي هباب. شرحتك ياد شرحتك ياد. غلبتك 1-0 بالجديد. يلا تستعبط ياد. ايه انا كنت هتعنقل. يلا اتعوض يا كبير. يلا ابتدي ما تلمسنيش. ماشي يلا. بص عليك. مبروك. كده الفورة دي بتاعتي. انت استعبط ياد. ايه في ايه يا كبير؟ قسما بالله العظيم انت قاصد. انا كنت هقع. انت بتزمزغ ياد وبتستعبط ولعبك مش نظيف. وانا اللي كنت بديت باللعب اللي مش نظيف. تقصد ايه ياد؟ لا ما اقصدش، بس يعني قعدت تقول يعني ماليش الا في لعب الرجاله كانك مالكش فيه. شوف لعب الرجاله عاوز تشوف كمان يا صالح ده كان زمان. انا بقيت دلوقتي الكبو. ليش السخيف ده ياد؟ عمل لي فيها مفيوز يا ابني. ايش حال ما كنت مسافر عوم لايطاليا يا معفن؟ ومين اللي كان موديني لايطاليا عشان يستفرد بعروسته؟ عروستك هي حصلت دي مرتي. ده نفس البوزيشن. عاوز نغيره؟ ايوه. اهدي. خرج يا ابني اقف. كنت فاكرني هضيع اياك في ايطاليا. انا اللي كسبت يا كبير. شوف انت بقيتي وانا بقيتي. انت مصدق نفسك يا انت ولا حاجه. انا بقيت عمده قد الدنيا وانت مجرد راجل بحمالات. انت ايش فاهمك انت في الحمالات يا جاهل؟ دي موضه. ايه جت علي انا؟ اشمعنى انا ابراهيم عيسى ما حدش هيكلمه؟ عشان هي لايقه عليه انما انت لا. اهدى. والله عبيط انا اياك عشان ابص كده. يا ابن اللذينه. ايه ده يا كبير ده؟ دي ولدي. كنت مفكر انك هتتعدي على الكبير في دواره وتعدي عادي. استعد دلوقتي هتاخد جزاتك. استنى يا كبير.
أنا سمعت كل حاجة، ما تضيعش روحك عشان واحد كيف ده. معك حق يا هديه، معك حق. انا قلت لك ايه من اول ما شفته؟ قلت لك ايه؟ أيوة قلت اللي بيحكها. انا عندي خبره اكثر منك، بنزل مولات وبقعد على انا مش فاهم انت جايبني في نصاص الليالي على ملا وشي عشان اعمل ايه دلوقتي؟ انت عارف لو طلع موضوع هايف او تافه انا ممكن. مساء الخير يا مدام هديه. مساء النور يا دكتور. تحياتي يا فندم. أهلا. يا سيدي ها، فين المريض؟ هون؟ لا ده القتيل، انا بسأل على المريض. هو عدم المؤاخذه يعني شوفوا لنا لانه يعني ما عارفينش حاجه، يعني لو هينفع يعني نكهربوه ولا حاجه يقوم يفضفض، ولو خلاص قطع النفس قول لنا برضك يعني عشان نلموه بوساخته بدمه كده ونلتوه في اي حته بدل ما يفلق لنا البركيه والحاجات دي. اشوفه لكم. ده من منطلق ان احنا ممكن نغير له البوجيهات فيقوم. اقول لك طب انزل دور كده وانا مدام هديه نزق، جايز تكون بطاريه ولا حاجه. ايه السخافه دي؟ انت ازاي تهزر يا عم انت؟ الموقف محرج. انا قلت اضحك افك الموقف يعني. خلص انت ما عندكش دم من اساسه. طب انت عايز مني دم ليه؟ الدم كله هنا، ده ممكن يتبرع لنا كلنا. سوري. ده مفروم. ايه ده؟ مين اللي عمل كده؟ هديه. لا اقصد اقول يعني هديه وهي رايحه تنشر الغسيل تفنكلت وكعبلت عليه فلقاته وكلت. لا بصي استاذن خليني. هاي بنوي استاذنكم انا. رايح فين يا دكتور؟ ما هتكشفش عليه؟ اكشف على مين يا مدام؟ بقول لك ده مفروم. احسن حل بالنسبه لي تجيبوا رغيف من ابو شيلن، ده هيلثي جدا صحي البلدي ده، تفتحوه من فوق وتعملوه حواوشي، هيبقى حواوشي بلدي هايل. هو مش مصري؟ مصري. اوكي. شوف يا دكتور لو لسه فيه نروح نودوه مستفشي. مستفشة ايه؟ انا هخرج من هنا على مديريه الامن على الاسم واحملكم المسؤوليه كامله كلكم. ليه؟ لاننا عالم ثالث. الموقف مش ثاني. تستاهل. دي حق الزمان فيك يا دياب. مساء الخير يا رجاله. مساء النور. شد حيلك يا صالح، الدكاتره بتقول انها هتعدي على خير. صالح ده وحش يستحمل اي حاجه. قوم يا سلم على حضر ظابط بلاش بهت انا عاد. كنا عايزين نعرف منك يا صالح انت وقعت ازاي؟ وقع عيني تكعبل في طوبه. كعبل في طوبه ايه يا كبير؟ ده التقارير بتقول ان هو وقع من حته عاليه. هو عاوز يقول انه طويل هبابه، يعني في الوقعه دي جامده. الكلام ده صح يا صالح؟ يا اخي حرام عليك. شوف بيتألم كيف بيتألم، عم يتألم مسكين ما يقدرش يتكلم. حرام عليك، خلي بقلبك رحمه عادي استجوبه بعدين. عندك حق يا كبير، يبقى نيجي وقت تاني. اسمع يا عيد، قسما بالله كلمة واحدة تنطقها حقنة هوا كاملة، وانت عارف زي اني اقدر اعملها. بغض النظر على اللي بيني وبينك، انت احسن شوي. الحمد لله. ايه يا كبير؟ هو عامل ايه دلوقتي؟ عمله اسود
كيف البغل عادي؟ الحمد لله. لو كان جرى له حاجه كنت رحت في داهيه. عادي ولا تفرق معايا، ان شاء الله اروح فيه اللمان، هو يستاهل اكثر من كده. ليه يعني يا كبير؟ هو عمل ايه يعني؟ انت تستعبط يا ولي؟ عايزين اشوف الراجل عم يسقم على مرتي ويهجن عليها وهمله كده؟ بتغير عليا يا كبير؟ امال ايه يا بنت؟ طبعا بغير عليك، ولو ما غيرتش عليك انت غير على مين؟ على اشرف. طب ما بتبينليش ليه؟ هو يا بنت الحاجات دي لما تزيد عن حدها تبقى ماسخه، كيف البسبوسه لو يعني جبت لك كيلو كده وكلتيه هيحصل لك ايه؟ نفسك هتفزع، لكن لو اخذت لك الاحسايه كده مع فنجان قهوه تبقى حاجه سويت اند ساور. حبيبي يا اخوي. ايوه امال ايه؟ بس تعرف اكثر حاجه مضايقاني ايه؟ ابن الفرطوس ده بوظ المفاجاه اللي كنت عاملها لك. مفاجأة ايه دي؟ لا خلاص بتاخديش ببالك. لا قول لي. خلاص يا بنت عاد بعدين ابقى اقول لك. دي يعني دي تعتبر يعني هديه رمزيه. وانت يعني انت خبره مقامك عندي قد ايه؟ اكيد يعني لو كنت لقيت حاجه اغلى كنت جبتها لك. ما تقولش كده يا كبير، ولا يفرق معايا الحاجات دي، كفايه طلتك علي. الله اني قنقفت، بحبك يا بقر. تعالي جاري. تمساية يا سبعي. 4 شياب يا قزقز لبه. اشك. ايه ده؟ شك ليه؟ ليه بقيتي شكاكه؟ عشان انت ولا مرة تصدق ولا شايب يا كبير، ولا شايب. جرى ايه يا وليه؟ مصدومه فيا ليه؟ هي اللعبه اسمها اشك، اساسا اسمها كده، يعني عادي واحد يقعد يزمزغ ويحاول يغش والتاني يقبص الاولاني متلبس. انا ما مصدقاش يا كبير، بتكذب علي في وشي وما بينش عليه. ما بينش عليا كيف يا مخبل لما انت قبضتيني؟ صح، اللي يكذب في ال4 شياب يكذب في اي حاجه. جرى ايه يا امين يا رزق؟ انت هتعيشي ولا ايه؟ ايه المسرحيه اللي عاملاها دي؟ وبعدين يعني دلوك مثلا نلعب طابيه، اقول لك لو انت خسرتي يا وزير كم ضربه للخنزير؟ هتبقي خنزيره صح؟ هتاكلي فضلات وزباله؟ بتغيرش الموضوع، ايه موضوع ال4 شياب دول؟ تبين انها ليله هتبقى مطينه بطين. يا كبير الكبير ما فاضيش. لا فاضي، تعالي يا اشرف ابتديت في وقتك. مسكنا جاسوس يا كبير. جاموس؟ جاموس ايه؟ جاسوس سباي يعني. سباي؟ مسكتوه فين ده؟ مسكناه في الغيط وحبسناه في بيت حافظ ابو هجرس. عملتوا فيه ايه؟ مستنيين امرك يا كبير. لا ده موضوع واعر، هنروح اغير خلقاتي واجي معاكم. انت ما طلعش من هنا غير لما افهم موضوع ال4 شياب دول. الجاسوس ما يقابلش حد. بعد اثبت يا دادا انت. افتح لك الشنطه. انت مين يا دادا انت؟ انت اتصلت في نظرك؟ كم دول؟ 2. طب انت بتشوفه ها؟ انا كبير. بيقولوا انه كبير تقريبا، وانا ايش دراني انك الكبير؟ مش ممكن تكون دسوس ومتنكر في هيئه الكبير؟ لفين بطاقتك لو سمحت؟ ايه؟ انا بتكلم بادب وبقول لو سمحت لفين بطاقتك؟ انت خابر بطاقتي فين؟ فين؟ معلقه هناك في السنبله دي. شفت بطاقتي؟ اتفضل يا كبير. ايه بص للسلك ده فين؟ بص له اوعى يا اوعى بص في ولا حاجه. يا ابن العبيط ده. اقف مكاني يا اشرف. يا حاج حافظ. كيفك يا كبير؟ كيفك؟ فين الجاسوس عاد؟ ولدي هدرس هو اللي ماسكه بعد ما شك فيه. ربنا يبارك لك. فين الجاسوس؟ انا كنت خابر من اول ان الواد ده هيبقى له مستقبل في عالم الجاسوسيه. من وهو صغير ما فاتش حديد بينه وبين امه ولا حد اخواته الا ما كانت بتصنط عليه. عفاري يا ما قفشناه عند الجيران بيبص على البت بنتهم الكبيره من خور من ما تخلص يا عم انت، في ايه؟ ما حسسني انك جاني رافض الهجان عندك في الدار. كل الحاجات اللي بتقولها دي صفات زباله من اساسه، ما تدلش غير على انه قليل الرباية. اما يصور خالته بالفيديوهات
ويسمع امه وابوه هم في ايه؟ فين الجاسوس؟ لا في العش ها. الجاسوس في العش؟ ايه. فين يد الجاسوس؟ في العش ها. انتوا عيلة ضريبة؟ تضربوا كيمياء؟ فين؟ في العش يا كبير. مفيش حاجة، في 6 فروجات عندهم سلمونيلا وواحد ابو قردان. ما هو ده الدسوس يا كبير. ابو قردان ده مش ابو قردان، ده دسوس ومسكناه متلبس. مسكتوه متلبس كيف ده؟ عم بيكتب تقرير في الفروجات. الموقف ما يستعملش قلش يا كبير. انت مصدق نفسك يا ايوه طبعا. طالما قفشتك ده يبقى برشام، أنا خابر زين الاشكال دي. يا كبير ده دسوس وكان جاي ينقل اسرار البلد. ده ينقل اسرار البلد؟ ده اخره ينقل سر خلطة كنتاكي. ماشي يا كبير، هاخدك على كد عقلك. بس تاخد على كميتك. ما قصديش يا كبير، بس يعني لما ده ابو قردان وحيوان اليف وعادي تفسر بايه ودود الدي بي اس دي معاه؟ طب وعملتوا ايه في الجاسوس يا كبير؟ ابو قردان؟ ايوه ابو قردان. شيعنا نجيب مرته وعياله عشان نضغطوا عليه، لما ننتفوهم قدامه هيعترف. انت بتهزر يا كبير. امال عاوزين نتكلم صح بس يا وليه خرفان. ده يا كبير مش طائر عادي، ده طائر معاه جهاز جي بي اس. وايه يعني؟ ما البلد كلها حدها تلفونات ذكيه فيها جي بي اس. اشرف ذات نفسي مركب جي بي اس على الحماره بتاعته، طول ما هو ماشي بيها في الطريق عم تطلع له الوليه اللي تقول له ترن رايت ترن ليفت، هو كيف الحماره ما فهمش حاجه مني. يا كبير انت ما خبرش ان دلوك السي اي اي والكي جي بي والاي جي سي اس اي بيدربوا الحيوانات على التجسس؟ اللي هو خلاص كل الشمبانزي اللي في الدنيا خلص والكلاب الجاك راسل، ما بقيش غير ابو قردان اللي دربوه. ايوه طبعا، امال ايه؟ عشان ابو قردان ده ما حدش هيشك فيه. بس يا وليه بس انت افلام سبيلبرغ لحظه نفوخك. خلاص انت حر، بس لما تبقى تلقى ان اسرار البلد كلها طلعت برا ما تلومش الا روحك. طب يعني اعمل ايه يعني؟ نستجوبوه، افرض فيه جواسيس تانيين مش لازم يدلن عليهم. نستجوبوه كيف ده طير بمنقار. مش احنا اللي هنستجوبوه يا كبير، قال على رأي المثل ادي العيش لخبازه. ايه اجيب لي عم صبحي الفرارجي يستجوبوه؟ لا، المخابرات هي اللي هتستجوبه. واه مخابرات؟ ده انت استويتها على الاخر. ايوه يا كبير، كلم محسن بيه ممتاز الصغير. انا اكلم محسن بيه ذا جونيور واقول له يا محسن بيه قبصنا فروجي عم تتخبر علينا، انت جننت ولا ايه؟ الو ايوه محسن بيه انا. ازيك يا كبير؟ وحشني والله. اهدى، عرفت اللي كيف؟ انت مسجل النمره؟ يا كبير انا تليفوني عليه نمر مصر كلها. الله اكبر. وكيف عندك ميموري تشيل كل الارقام دي؟ هو انت اندرويد ولا ايفون ده ولا ايه؟ يا كبير انا تليفوني غير اي تليفون موجود في السوق. ابن خالتي جابهولي وهو راجع من دبي. خير. ايوه. جاسوس؟ ده غير توماس. عفارم عليكم. اسمه ايه الجاسوس ده؟ لا هو ما اسموش الحقيقة. شوف يعني هو مش إنسان. مش إنسان إزاي؟ أبو قردان يعني؟ بسم الله ما شاء الله، كأنك بكشف عنك الحجاب. عرفت كيف؟ أنا بهرج يا كبير. وأنا بتكلم صح. أبو قردان إزاي يعني؟ هو أبو قردان. ما هو أنا كنت مستغرب كيفك بالضبط يعني، بس بعد كده يعني في يعني ناس قالوا لي إن الدنيا اتغيرت وبقي في يعني اساليب حديثه في الجاسوسيه دلوقتي يعني بالنسبه مثلا لعالم الجاسوسيه عندك مثلا الكي جي بي والاتش اس بي سي والكي اف سي وكل الحاجات دي يعني بقت يعني متطوره في الحاجات دي. لا لو الموضوع كده ما تعملش اي حاجه ابدا. اطمن وحط في بطنك بطيخه صيفي. صح. ربنا يطمن قلبك يا باشا، ربنا يطمن قلبك. طب قول لنا عاد في رايك يعني نعملوا ايه مع الجاسوس ده؟ الجاسوس؟ ايوه. لا الجاسوس ده حطه في العشه او اعمل عليه ملوخيه يا كبير. وبطل هيافه،
تتصل بيا عشان خاطر ابو قلتان. اقفل يا كبير، بطل هيافه. قال لك ايه يا كبير؟ ها قال لك ايه؟ هدي اخرة اللي يسمع كلام من السويد هزقله قبل السماعه في وشي. يا كبير مش السلامة برضك احسن من الندامة؟ سلامة ايه وندامة ايه يا خرفانه؟ ده موضوع بيهدد الامن القومي للبلد، ما يتسكتش عليه. قوم يا بنت غوري غوري، ما تغوري اللي انا اللي اغور بالهالك مخضره. اهدى اشرف. يا كبير. ايه فيه؟ مسك جاسوس ثاني ولا ايه؟ لا يا كبير، ده التلفزيون جوا بيتحدث مع الواد هجرس وابوه حلقة عن الجاسوس ده. حلقة عن الجاسوس؟ ايوه. وعرفوا كيف؟ ما خبرش. مين اللي عم يعمل معاهم اللقاء ده؟ المذيعة اللي اسمها سهام سعيد. سهام سعيد؟ سهام سعيد؟ ايوه. بتاعت سرايا الخير. احنا النهارده في المزاريطة، قرية في صعيد مصر. قرية عادية جدا بسيطة، واهلها زي ما انتوا شايفين كده مصريين. واجهوا الخطر وما خافوش، لان المصري ما بيخافش يا جماعة. احنا ما بنخافش، بقولها تاني وبكرر، احنا ما بنخافش. ويا ريت حد يسمعنا ويتفرج على الحلقة دي، لانها بجد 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 حلقة مهمة. احنا معانا النهارده هجرس مواطن مصري زي كل المصريين. يا ريت كلنا انا قبلكم، يا ريت انا اكون كده. هجرس، احكي لنا يا هجرس، انت ازاي عرفت ان الطائر ده جاسوس؟ احب اقول في الاول ان الموضوع، بص للكاميرا يا هجرس وانت بتتكلم بس كده. احب اقول في الاول ان الموضوع ما هوش صدفه ولا ده معايا كده باي لاف. لا، الموضوع من زمان، من وانا صغير في حادث نفسي بيني وبين ابو جردان. ايه ابو جردان دي؟ كيف طير يخلف دوس جرود؟ قلت في حادث. وبعدين جالي حادث خلاني اركز في اسامي الدواسيس. لقيت اساميهم ايه؟ ابو داوود، ابو دوده، ابو ربي، ابو جردان. قلت لا، فيه بلفايه. وبعدين في مقوله بتقول ابو جردان صديق الفلاح، صح؟ طيب انا فلاح، عمر ابو جردان دي ما ده سأل عليا ولا قال لي سلامتك يا هدرس، تعال نخرج شويه مع بعض يا هدرس. طب واتصرفت ازاي يا هجرس لما اكتشفت كده يعني؟ ركزت مع كل ابهات الجرادين اللي موجوده هنا. لقيت الطير دي في حاجه غريبه. قلت واه، طب ده هنا ازاي؟ ده كيف؟ يكون ده كيف يعني يا مخبل انت؟ عين فراشه؟ اكيد طاير. امشي. مين حضرتك؟ انا الكبير، كيف ما تقول كده، البيك شوت، عمدة المزاريطة. يا كبير، زوجة حضرتك مدام هدية هي اللي اتصلت بينا. هي اللي كلمتكم؟ يا بنت الأصول، بنت الأكابر. احكي لنا يا كبير، انت حاسس بايه كده وانت القرية اللي انت عمدتها وكبيرها اتمسك فيها جاسوس خطير زي ده؟ والله ده مش جديد على المزاريطة، احنا من ايام الهجسوس واحنا مخبر الجواسيس. طيب يا هجرس، كمل لنا يا هجرس، انت يعني ازاي شكيت في الطائر ده بالتحديد؟ انا قلت يا ولد ماله هو، انا اللي لقيت الطائر ولا واه انا ولا لا؟ كده يا كبير، عينك اشرف. انت يا كبير، انت اللي قبضته. يلا غور من هنا. طب اقف في الباك دراوي. توقف بس توقف ساكت. اتفضل يا كبير. احكي لنا اتصرفت ازاي يعني لما عرفت ان الجاسوس ده موجود عندكم في القريه بتاعتكم؟ ايوه الموضوع بدأ اني كنت قاعد بشرب شاي العصاري على الترعه. شاي العصاري قاعد ابزبز فيه، وانا قاعد اشرب لقيت آلاف الطيور واقفه قدامي عادي. ده منظر طبيعي بنشوفه يوميا يعني. لفت نظر الطير ده من وسط مليون واحد، هو لفت نظري. ده ليه؟ عشان قوة الملاحظة. حنكة. أنا لقيت إيه؟ لقيته واقف مرتبك شوي. بعدين لا مؤاخذة الزبل بتاعه مختلف. الزبل يعني كان فاتح شوي. ده معناه إنه بيتغذى من مكان تاني غير بقية الطيور. مصري ولماح. قلت لك. بعدين هو لاحظ إنني مراقبه. ارتبك أكتر.
عمل نفسه بياكل سمك كيف الباقيين، مسك سمكه وقاعد يترس قدام ده. طب واتعاملت معاه ازاي يا كبير؟ عادي اديت اوامر لكل اهل المزاريطه، قلت لهم يعني تعاملوا عادي. اللي بياخذ ابنه يروح المدرسه ياخذ ابنه يروح المدرسه وما يبصلوش، ما يحسوش ان في حاجه غريبه. اللي بيستحمى في الترعه ملط يستحمى في الترعه ملط عادي، مفيش حاجه يعني. واللي قاعد يغرق كلاب يغرق كلاب، نمشي بطبيعتنا. ليه؟ برخيله الحبل. ده تكنيك، برخيله الحبل يقوم يطمن. وبعدين عملت خطه محكمه، عملت له كمين. عملنا بعض الديدان المخدره حطيتها لهم جنب بعضيها ومسكناه متلبس وهو بيحاول يتخلص من الجهاز اللي معاه. ديدان مخدره؟ الله عليك يا كبير. يعني ربنا يديم المعروف. المصري ما بيخافش، احنا ما بنخافش لا من جواسيس ولا من اي حاجه. المصري ما بيخافش. مسكت الديدان المخدره بايدك يا كبير؟ بيدك ده، مسكت الدودك ده. وما بيقرفش، المصري ما بيقرفش، وهنفضل كده على طول. وبقولها لكل الناس، لا بنخاف ولا بنقرف. يا كبير انت فعلا يعني اسم على مسمى، فعلا تستاهلها وعن جداره. بس انا عايزه بقى يعني يا كبير الناس تستفيد كده من خبره حضرتك في الموقف اللي انت اتحطيت فيه. لو اي عمده من عمده اي قريه في مصر يعني اتعرض للموقف زي ده، يتعامل معاه ازاي؟ والله يعني انا ضد كلمه عمده والناس عاديه وكذا، كلاتنا كيف بعضينا، كلاتنا سواسيه. يعني كبير البلد يعني كيف صغير البلد، كلاتنا واحد. وده اللي احنا بنناشد به وناويين نعمله في المرحله القادمه. انا الرساله اللي عايز اقولها للناس العاديه، ابدا بنفسك. ابدا بنفسك. يعني انت ماشي في الشارع دلوقتي لقيت جسم غريب متفجر، فك السلوك بيدك، روح فك السلوك. لسه اتكلم الحكومه، مش كل حاجه على الحكومه. ماشي لقيت عبوه ناسفه، دوس عليها، والله انفجرت، انت رحت فيها يعني انقذت حياه ملايين. فدا البلد. امال ايه؟ يعني ما انفجرتش حتبقى بطل اسطوري. ماشي دلوقتي لقيت قضبان القطر جاي كده شوي، اعدلها بيدك، اعملها. ابدا بنفسك. هي دي الرساله. انا فخوره وسعيده من قلبي، من جوه قلبي، ان مصر انا عندها هدايا في الفريندز يا كبير. فخوره وسعيده ان مصر فيها امثله مشرفه زي الكبير وزي هجرس. مين اللي قال يا جماعه ان الخطر بس بيجي من البني ادمين او من الناس القريبين منك؟ الكلب اللي انت مربيه مش يمكن يكون عميل اجنبي؟ الحمام اللي انت بتاكله الرز وهو طاير كده في البلكونه مش يمكن يكون بيتجسس عليك وبينقل اسرارك انت واهل بيتك؟ ليه لا؟ يا جماعه لازم ناخد بالنا اكتر من كده، مش عشانك، مش عشاني، عشان خاطر مصر. مصر اللي بتضيع مننا يا جماعه. ودلوقتي يبقى مش فاضل في حلقتنا غير حاجه واحده بس. تعالوا علشان اقدم الحقيقه لجمهوري، فعشان كده عشان كنتوا بس انا خدت الكرو بتاعي ونزلت في الحر وفي الشمس وفي الدبان وفي البيت ده كله اللي انتوا شايفينه عشان اقدم لكم الحقيقه. احنا ما بنخافش، احنا بفضل ربنا ما بنخافش. الحامي هو الله، ان شاء الله نموت في ده الشغلانه ديت مكملين، عشان لازم الناس تعرف الحقيقه.
هنفضل لحد امتى دافنين راسنا في الرمل ونقول ما عندناش مشاكل واحنا احسن ناس؟ لا، احنا عندنا مشاكل، احنا عندنا مشاكل، عندنا جواسيس، عندنا جواسيس. وعشان رسالتنا تكمل كان لازم النهارده اجيب لكم صاحب المشكله، المتهم. البيه قدامكم اهو. بص للكاميرا، بص كده، حط عينك كده في الكاميرا كده وواجه الجمهور. انت معقوله للدرجه دي ما عندكش شرف؟ ما سمعتش عن الكرامه، عن العزه؟ انت ما فكرتش لحظه واحده بس في اردان ابنك؟ انا سالت عرفت ان انت ما عندكش غيره. ما فكرتش فيه هو ممكن يبقى مستقبله ايه وابوه خاين؟ بصلي، هات عينك في عيني كده وواجهني. جبان صح؟ خفتش من ربنا اللي شايفك وعارف باللي انت عملته؟ مخفتش؟ هقول لك كلمه انا متاكده ان كل جمهوري اللي بيتفرج عليا عايز يقولها لك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. على فكره انت مش ممكن تكون طائر، لا، عارف انت ايه؟ انت حيوان. حلقه صعبه قوي، انا مش قادره اكمل الحلقه يا جماعه. انزل بالتتر يا عز. ايه الكلام الفارغ ده؟ شويه ابله فعيته وشويه الجاسوس الطائر. الناس دماغها فسفست خلاص. الو. ايوه يا فندم. ايه موضوع الطائر الجاسوس ده يا محسن؟ ايه ده؟ هو حضرتك بتابع سرايا الخير؟ ما بفوتش حلقه. طول عمرك سباق يا فندم، سباق. لا، هو الموضوع بسيط جدا يا فندم، بس هو التهويل الاعلامي اللي كبر الموضوع. يعني انت حققت في الموضوع ده بنفسك ولا لا؟ يا فندم الموضوع ما يستاهلش كل الحكايه. طائر ده مجرد طائر بس يا فندم. لقوا في رجليه جهاز GPS عادي جدا، وانا جات لي اخباريه بالموضوع ولقيتها هايفه ان ارفعها في تقرير لسيادتك. افهم من كلامك انك جات لك اخباريه بالموضوع وما حققتش في الموضوع ده بنفسك يا محسن، صح؟ صح يا فندم، صح. يا محسن الموضوع ده عليه دوشه كبيره ومسبب قلق لمسؤولين كبار. بكره الصبح هتروح المزاريطه واخر النهار تجيب لي تقرير تحطه على مكتبي يا محسن. يا مرحب محسن بيه، والله نورت المزاريطه وضواحيها. شاكر يا كبير، ده من ذوقك. لا صح، كهرباء كانت مقطوعه ورجعت بالصدفه لما انت جيت. امال فين الطائر اللي انت كلمتني عنه؟ قصدك الجاسوس؟ لا، ده بالنسبه لي مجرد طائر لسه لم يدان بعد. بسم الله ما شاء الله، شايف يا اشرف؟ عادل حتى في الطيور. ايه ده؟ ايه اللي انت عامله ده؟ ايه كل المتاريخ دي؟ لا مؤاخذه يعني احنا تلاميذك، الاحتياط واجب، احتياطات امنيه. تقوم تعملها لي سكنه عسكريه؟ يعني اذا كان الانسان يعني في لحظه ممكن يطير، فما بالك بالطير؟ ده بيت هدرس، خابر هدرس؟ عارفه. مشيته هو يومين ثلاثه وخليت البيت ده نتحفظوا جواه على الطائر، لاني خبرهم هم معتيه، ممكن يذبحوه، يحشوه فريك، يعملوه سدق، يعملوا اي حاجه. المهم فين الطائر؟ افتح يا ولد. تفضل يا محسن بيه. ايه ده؟ ايه اللي انت عامله ده؟ اهدى. ما انا هادي يا عم انت. انا ما اقصدش اهدى، انا اقصد اهدى. صيغه سؤال يعني. ايوه. ده فضلة خيرك الجاسوس، وانا مجهزولك على الاستجواب على طول. مجهزولي ايه ونيلة ايه؟ عملت فيه ايه؟ ما قدامك حضرتك يعني رابطه بسلبه وطول الليل حاطط عليه زبط نور. كيف الاستجواب يعني؟ اول ما يحاول ينام انتف له ريشه، وكل يوم الصبح اجيب له جبنه قديمه واحط عليها شوال ملح واكورها له كوره كده واكلها له. كان هيموت من العطش حضرتك. طلع كشاكيش بيضه. كشاكيش بيضه؟ كشاكيش بيضه، ويقعد يرفس في الارض. اجيب انا اقول له مشبره، اشرب منيها واشرب هديه وندلق على بعضينا مي قدامه نغيظه يعني. وبعدين جبت فروجه ذبحتها قدامه، قعدت اسيل دمها قدامه ونتفتها على الهادي وعلى النار هاديه سويتها، وكلتها وقرقشت عظمها قدامه.
جرجشتها ايه ونيلة ايه؟ فكوا، ده مش اسلوبنا. يعني حضرتك الاسلوب ما عجبكش؟ ايوه الاسلوب مش عاجبني. خلاص يا عم، حقك علينا يا عم، احنا حبينا نخدمه يعني، ما كناش عارفين ان اسلوبنا واطي من الشارع، سيبنا لك انت الاسلوب النظيف. انا اهم لك مع الجاسوس، وسايب لك هنا القلايه وفيه شوايه وفيه سياخ حاططها تحت هنا، وفيه جريلا وحابب، والفحم برا، لو عاوز كلمني اجيب لك الفحم، وفيه رايب في الثلاجه يعني لو جالك حمو ولا حاجه. وكويس اللي انت جبت بيض وبقسماط عشان بحبه كريسبي. انت جننت يا كبير. استنى لما اشوف ده ايه. يا اخوانا طائر، طائر زي ما انا قلت. ايه ده؟ يعني انت مش هتستجوبه؟ ده طائر، طائر. عايز نعمل معاه ايه؟ يعني انا اقول لك ده شغلك انت، وانا اللي هقول لك تعمل انت المخابرات. ما هو ما يعرفش ان انا مخابرات. عارف ليه؟ ايوه صح، علشان انت لابس ملكي، فممكن تكون يعني عادي تاجر سيارات او محاسب قانوني. لا، عشان ده طائر، طائر. لا اله الا الله. وريني الجهاز اللي قفشتوه معاه. اتفضل حضرتك. ايه ده؟ دي شريحة GPS عادية، يعني الموضوع كله فيس. الموضوع ايه حضرتك؟ فيس. السلام عليكم. ايه الجهاز؟ اتفضل يا سيدي الجهاز، وتاني مرة ما تفسش من دماغك. السلام عليكم. السلام. مستواه ضعيف، مش كيف محسن بيه الاصلي. ابوه كان حاجه تانية، ما ورثش مني غير الشنب والصوت بس. يلا هذا اللي بناخده من الفراخ البيضة والمعلبات. اعترف يا يعني ايه؟ سابه ومشى من غير ما يحقق معاه؟ كيف يا كبير؟ انا غلطان من اساسه اني سمعت كلام واحده مخبله كيفك. الحق علي، عاوزه اساعدك. تساعديني ايه؟ ايه اللي تساعديني؟ حرام عليك، ده انت قلبتي مصر كلها مش المصاريطه بس. خلاص ما بقاش في حد بيتكلم عن حاجه غير عن الطائر الجاسوس ده. افتح التلفزيون الطائر الجاسوس، اقرا التويته طائر جاسوس، اي هاشتاج طائر جاسوس، الجاسوس الطائر بس الجاسوس. حرام عليك، الناس بقت بتتكلم عن الموضوع اكثر ما كانوا بيتكلموا عن الزلزال سنه 92. لا واللي زاد وغطى، عديت الناس كلها بمرض الشك، كل الناس بقت تشك ببعضيها، حتى الواد زيمبابوي محمد بقى شاكك في البهايم بتاعته وقاعد يعمل لهم تحقيق، وشبه في خروفين كهربهم لحد ما فروتهم طلطقت. بس انا متوكد ان الموضوع ده فيه انه احساسي بيقول لك ده. بلا احساسك بلا انساسك. يا كبير الحق يا كبير، يا كبير الحق يا كبير. جري ايه يا عم المسحراتي؟ مسكنا جواسيس تاني. ابقى اجيبهم لستك هديه تعمل لنا عليهم طواجن، عاوز 2 بالباميه وواحد بالزيت والليمون. لا ده المره دي بني ادمين. بني ادمين؟ ايوه، جماعه اجانب جايين بيسالوا عن الطائر اللي مسكناه، ومعاهم اجهزه زي اللي لقيناها معلقه فيه بالظبط. كنت بتقول حاجه كد شويه يا كبير، سمعني سمعني. ما تفاهة عادي بنت، لكنه يبقى مرار طافح. لازم نشوف الموضوع ده. الواحد شاف اليومين دول بس شويه جواسيس اكثر من اللي شافتهم مدام نادية الجندي في مجمل اعمالها. الله يخرب بيتك وبالسنينك السوداء. الو. ايوه يا كبير. لا انا لسه ما وصلتش القاهره. خير؟ ايه؟ جماعه اجانب جم سالوا على اوبردن. طب بقول لك ما تخليش اي حد من رجالتك يلمسهم، مش عايز غباوه، وانا هلف وارجع لك تاني. سلام. لف وارجع تاني يا مجدي، لف بينا دنيا مرجعينا دنيا. هو ده اللي انا قلته لك يا كبير؟ ما حدش من رجالتك يتعرض لهم؟ وايه اللي حصل يعني؟ حد جه جارهم يعني، ما حدش ضرهم بسوء. وايه اللي في وش الراجل ده؟ تاتوه؟ دي تقريبا وحمه. فعلا وحمه، بس تقريبا امه اتوحمت على فراوله عشان كده طلع جنب بقه. يا محسن بيه ما يهمش الكلام ده دلوقتي، المهم اننا قبضنا على العملاء الخونه. المدام. ما انا عارف يا سيدي، ده احنا صورنا يجي 60 صوره وتقول لي ليميت البروفايل، كنت هترفد من شغلي. ومين قال لك بقى ان هم عملاء وخونه؟
رجالة البلد قبصوهم. قبصوهم؟ ايوه امال ايه؟ قبصوهم وهم بيدوروا على الطائر، وقاليه ماشيين يسألوا عليه بكل بجاحة. فك لي يا ابني بقهم عشان اكلمهم. I am sorry. I am very sorry. What happened, sir? What happened? هو محسن طيب معاهم كده ليه؟ يعني ولا كهرب حد ولا نتش شعورهم ولا كسر صوابعهم، وقاعد يتكلم معاهم كده عادي. يعني بيتهيأ لي يعني ان ده تكنيك، يعني يكون بيعمل معاهم كيف الجود كاب والباد كاب. خابره كيف يعني يرقي ويشد. يعني احنا دلوقتي شدينا، هو عم يرقي بس ما يسيبش الحبل على الغالب، يعني شويه كده ويقوم هم شددهم، ما يفوتهمش غير هم في حبل المشنقه. فكوا الناس دي وسيبوها تروح. ايه؟ We are sorry. We are very sorry. الله يخرب بيتك وبيت سنينك السود، هتودينا في داهيه. في ايه؟ ما تخليش ولا حد من رجالتك يتعرض لهم، لأحسن قسما بالله انا اللي هقف له. وبقى اخلوا سبيل الطائر بضمان وظيفته. هتسيب الجواسيس يروحوا؟ دول مش جواسيس يا هديه، مش جواسيس. دول ناس من جمعيات محب الطيور والحيوانات. الناس دي بتدرس سلوك الطير وبتتابعه، وبتركب في رجله جهاز GPS عشان يعرفوا الطير رايح فين وجاي منين. ولما انتوا حبستوا الطير، الناس دي افتكرت ان الطير انجرح، جم عشان يعالجوه. بس رجالتك بقى قامت بالواجب وزياده. يعني انت يعني عاوز تقنعني ان الناس دي مهمله مصالحها وجايه من اخر الدنيا عشان تعالج الطير؟ طب ما اشرفها ولده حداه الحصبه دي لشهرين وهو سايبه وحظه. الناس دي غيرنا يا كبير. اسروا، انا اتفقت مع الناس دي انها ما تقدمش بلاغ، لان الموضوع لو كبر ممكن يعمل ازمه دبلوماسيه. وقلت لهم كمان محدش من رجالتك هيتعرض لهم، واحنا هنتكفل بمصاريفهم كنوع من الاعتذار. بس انا برضك شك ان دول اتكلم بقى، كفايه بقى، احرجتونا مع الاجانب، كاتكوا 60 نيله. سلام عليكم. صحيح، الفقر يلقى العظم في الكرشه. يعني يوم ما نقبصوا جواسيس يطلعوا من الناشونال جيوغرافيك. We're sorry for being late. We came here as soon as we found out where you are. This mistake will never happen again. Shut up. We'll talk later at the office. But first, let me think now how to take my revenge from El Kibir. ياض مفكر روحك بتلعب ماتش باسكت وانت من متى يا كبير كنت هتخلي حد يلقى في نفسه؟ ده انت كنت مربي لنا الرعب وملبس دتتنا وقاطع نفسنا. اشتغل ياض بلاش لكاعه. اعزك بضمير. كبير اتفضل يا سيف الزاع. متشكرين. انا طلبت شاي بس. جايبه لمين الوكل ده؟ ده للكبير، ده ما حطش كسره في خشمه من صباحيه ربنا. ايه بعد يدك؟ هتكونش مفكريه يا وليه ده عيل صغير في المدرسه ويبقى ياكل في البريك في الرجاله كلاتها. ماشي يا سيف الزاع، ده من الصبح. معلش ايه وزفتي ايه؟ انا هناك شيخ الغفر، ولما اقول امري الكل يقول امري جنابك. وبعدين يا وليه هتلاقون بيه من بعد ما اشترى الدوار والارض استأمني على املاكه دي كلاتها، وانا ما اقدرش يعني اعمل الكبير ومعامله خصوصي اكمنه يبقى اخو حزلقون بيه ولا اكمنه يبقى ابن الحاجه سمنته مرتي. لا ما اقدرش اعمل كده، انا راجل فير نفر افر. خلاص يا هديه خلاص، روح انت دلوقتي وانا ابغى اكل اي حاجه ان شاء الله برسيم. يلا يا وليه ارمحي رمحه على المطبخ، شوفي شغلك انت التانيه. جاكك الهم انت والكبير بتاعك. يا كبير اوعاك تكلم هديه كده مره ثانيه، لحسن قسما عظما اعمل معاك الجلاشه ولا لا كاني اعمل معاك البفتيكه. لا يا كبير الا البفتيكه. هتمد يدك على جوز امك يا كبير، ده انا في مقام ابوك. يكبو يا هديه ابن واه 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 واه. استنى عنديك يا ولد. ايه بقى يا كبير؟ احنا مش هنخلص ولا ايه؟
انت كل يوم وانت هتعمل لنا مشكل في قلب الوصيه؟ معلش يا سي حزلقوم، ده برضك اخوك الكبير وهبته من هيبتك. الكلام ده كان زمان يا ماما، كان زمان لما كان هو العمده، انما دلوقتي خلاص. وبعدين انا ما عنديش خيار وفقوس. وبعدين انت مين اللي وجه لي الكلام من اساسه؟ حزلقوم، كيف تكلم مرات اخوك كده؟ انا الكبير يا ولد ابوي. انت ناسي؟ انت يوم ما جيتني كان جيتني ما حدتكش اللضه، وانا اللي وكلتك وشربتك وانيتك. انيتك؟ ايه انيتك دي؟ اللي خدتك في حضني. انا ما حدش عمل معايا كده، وانت قليل الادب على فكره. واتفضل اعتذر لفزيع. ده لو السما اتطربقت على الارض. يعني مش عايز تعتذر؟ اشطاط اشطاط يا برنس. اشرف. لا خلاص خلاص، حقك عليا يا فزاع. ليه ما قبلش الاسف دي؟ ما هوش من قلبك، ما فيهش روح. ايه الغلاسه دي؟ ما تبقاش ناطع بقى يا كبير، ما الراجل ما قبلش اسفك اهو. عايز تصالحه بجد؟ بوس على ايده. القطه كانت عيالها ولا ايه؟ ده انا قرقشكم قرقش. الله الله الله، بقول لكم يا رجاله امسكوه اربطوه بالشجره. لا بعد يا انت وهو يا حاسبوه. لا أملوني. لا يا كبير، أملوني. لا لا هملوه، حب على يدكم هملوه. امشي هدي روحي. لا يا كبير، لا يا كبير مش هفوتك. مش عاوزك تشوفوني بالمنظر ده. لا انا عاوز اشوف. ايه الغلاسه دي يا بنت؟ اشرف بقول لك ايه، بالكرباج كده والنبي اكتب حرف الحاء على اساس حزلقوم وكده يعني، وسيب لي حته كده اكتب انا عليها 2014. على يدك كفايه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بوي هي ناقصة كوابيس. دوق ايديه من يد عسل ابيض. مش قادرة يا فيزو، خلاص أنا شبعت خالص خالص خالص. خدي من إيدي. ربنا يخليك لي يا حبيبتي. ايه يا كبير، ما تاكلش ليه؟ في حاجة؟ لا مفيش حاجة. يا ريته كان كابوس ده كمان يا رب، وكنت فقت منيه في يوم. قلت حاجة يا كبير؟ ما بقولش حاجة. أمال حزلقوم فين؟ سي حزلقوم لسه نايم، قلت اسيبه براحته عشان جاي من سفر برضك. على فكرة بقى أخوك حزلقوم ده إز ريل هيرو. لولا إنه جه وأنقذنا واشترى البيت كان زماننا كلنا هومليس دلوقتي. باه كيف هتقولي الكلام ده يا سمنتتي؟ امال انا رحت فين؟ معقولة برضه كنت هحملك يعني كده تيوبلس؟ ده انت اللي هوبلس. anyway انت معاكي حق، فعلا هو اللي جه انقذ الموقف. انا اول مرة احس ان ليا اخ ظهر اتسند عليه. نعم، ده على اساس انك قاعد اكل شارب نايم السنين اللي فاتت دي كلها في دار ايتام، كيف القطط تاكل وتنكر. هو قصده يعني ان سي حزلقوم كفايه انه رجع البيت. والله العظيم كلاتكم غلابه. البيت لساته ما رجعش. ايه الهزي ده؟ طب ما العفش كله رجع اهو، واحنا قاعدين بناكل في سفره الدوار بتاعنا. كلامك كله زين الا اخر كلمه. الدوار بتاعه هو بس. احنا بالصلاه على النبي كلاتنا قاعدين في الضيافه سي حزلقوم. وهتفرق ايه يا كبير؟ ما انتوا كلكم واحد. لا تفرق وشكلك على عينك غشاوه ما شايفاش. دلوقتي لو حزلقوم ربنا كرمه ولقى انتايه من نفس فصيلته واتجوزها، طبعا حيرزينا بيها هنا في الدوار. والوليه اللي تختار واحد كيف حزلقوم ده اكيد هتختار عفش تاني غير العفش ده. ساعتها لما تاتي تاخد عفشك ده وترميه برا هتقدري تقولي لها تلت التلاته كام؟ الرياكشن اللي انت عاملاه ده برايسلس. وانت يا خفيف اللي عم تكركر انت برضك مش بعيد من اللطه. افرض دلوك حزلقوم وانتايته حبوا يحافظوا على السلاله وقاموا تكاثروا وزربوا لنا مساخيط تانيين. الاوضه اللي فوق دي ما هتكفيهمش وهياخدوا اوضتك
عشان يوسعوا على نفسيهم، وساعتها هيرموك انت وخلقاتك في الجنينه. ساعتها تقدر تقول لهم لا،